كده من كذا حوار كده الدنيا ما كانتش. يا جماعه ربنا يستر بقى. عامل ايه؟ سلام. سمحت كنت مزنوق في قرشين كان عدم مشوار في مصر والمحفظه وجعت مني. يستر عليك. اي حاجه يا بيه. لسه والله جايين من الشغل شويه ونيجي نجيب لك كفايه. اي حاجه تدلي بقى على البلد. والله ولا انا زينا زيك. انت اي حاجه فوق كويس هيلك حبيبي. اي حاجه تدلي بقى على سؤال كويس هيلك. بس انا سؤال جاي تشحت هنا. انا المحفظه بقت مني. حياه المحفظه بقت مني. انت شكلك انت وش كرمي. الواحد معاك. انت وش كرمي يا عم ربنا يسامحك. انا عايز اي حاجه اروح بيها على البلد. اي حاجه يعني. اي حاجه يا بيه. اي حاجه مين يا عم. انا عايز اي حاجه. خلاص هطلع لك الفلوس خالص. خلاص سيبه. معلش معلش المدير بتاع مصر يعني يا عم خلاص مدير المكان هنا خلاص. مدير مين؟ انا مش عارف اقول لك انك متجول وعايز تعارك معاه. خد خلاص بس. يعني انت جاي بتاخد فلوس لمؤاخذه ادي يعني ادي ادي له. مش هقول لك فلوس ادي له خليه ياخد بعضه ويمشي. اتكل على الله. اتكل على الله بقى. ايه ده؟ وايه اللي ده؟ ايه ده 100 جنيه؟ ايه انت عايز كام الف جنيه؟ انت اللي اديته من اوبر. انت اللي اديته من دي اساسا. انت كمان اوبر شحاته وتتعنطز. اه شحاته وتتعنطز. اكرب اوبر وانا اركب اوبر. اوبر بيديك 100 جنيه بدل ما تشكره. عايز 1000 جنيه يعني؟ مش عايز 1000 جنيه ولا حاجه. عايز ايه؟ اي حاجه ثانيه. اركب بيها. اركب بيها قطر حبيبي. بالزحمه والحر اللي احنا فيه يا حبيبي. احنا بنركب بيها قطره بدون اي حاجه يا حبيبي. يا ربي بس ده حكي العيال يا عم. احنا بنقول لك شغالين زينا زيك. شفت العيال عايز ادويه في انت جاي. اي حاجه معاك. وانت رايح المحطه بقى اجيب لك كيسين شيبسي. دومي ايه دومي مش عارف انا. روح يا بطيك العلاق. يلا يا حبيبي. يلا يا برايستو طريق. روح انت عايز 1000 جنيه يا عم. يا عم اديك العلاق. يا عم انت مصري يا عم. يعني انت خدت 100 جنيه ومش عاجبك؟ طب هات ال 100 جنيه طالما مش عاجبك. هاتها طالما مش عاجبك. يلا يا حبيبي. شوف ماشي اتكل على الله. اتكل على الله. عم ده يا عم كل ده معاك. خد يا حبيبي. خد يا